أهلا بيكم في فيديو جديد على قناة موبايل برو بلس. معاكم معتز ياسر، والنهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا جدا، خصوصا في الزمن ده. لو تليفونك اتسرق أو ضاع منك ممكن تحس إن الدنيا كلها اتقلبت عليك، لكن في الفيديو ده نتعرف على طريقة ممكن تساعدك ترجع تليفونك تاني حتى لو اتسرق أو لو الشريحة اتشالت منه. هنتكلم عن تطبيق Find My Device من جوجل، وهنشوف مع بعض ازاي تقدر تستخدمه بأفضل طريقة. لو الموضوع ده يهمك خليك معايا للآخر عشان هقولك على معلومات هتساعدك فعلا. في البداية خليني أقولك إن تطبيق My Find Device هو أداة من جوجل مصممة علشان تساعدك تلاقي تليفونك لو ضاع أو اتسرق. بس عشان تقدر تستخدم التطبيق ده لازم يكون موبايلك متسجل بحساب جوجل، ولازم تكون فعلت خاصية تحديد الموقع لو كنت ضايف الخدمة دي قبل ما التليفون يتسرق. يبقى كده فرصة كبيرة إنك ترجع جهازك. الخطوة الأولى، افتح متصفح على أي جهاز تاني سواء لابتوب أو موبايل تاني وادخل على الموقع ده google.com android find، أو هسيب لك التطبيق أسفل الفيديو. بعد كده هتطلب منك جوجل تدخل بيانات حسابك المسجل عليه التليفون، ومجرد ما تدخل هتلاقي كل الأجهزة المرتبطة بحساب جوجل بتاعتك، وهتختار الجهاز اللي اتسرق أو ضاع. ولو الجهاز شغال أو في اتصال بالإنترنت هتظهر لك خريطة بتحديد مكان الجهاز بدقة. الميزة اللي بيقدمها التطبيق ده مش بس إنه بيساعدك تلاقي جهازك ولكن كمان ممكن تقوم ببعض الإجراءات اللي هتفيدك لو التليفون اتصرف فيه. 3 حاجات تقدر تعملهم من خلال التطبيق ده. أول حاجة، لو التليفون مش بعيد عنك أو في مكان قريب تقدر تخليه يرن بصوت عالي علشان تقدر تسمعه حتى لو مفيش شريحة أو لو كان صامت. وتاني حاجة، لو موبايلك ضاع أو اتسرق تقدر تعمل قفل للهاتف عن بعد وتكتب رسالة على الشاشة القفل تقول فيها مثلا أرجو التواصل مع رقم كذا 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 على الرقم ده، وده هتساعدك لو الشخص اللي لقي التليفون قرر يرجعه ليك. وتالت حاجة، حذف البيانات. لو حسيت ان التليفون اتسرق فعلا ومفيش فرصة للرجوع تقدر تمسح كل البيانات اللي عليه عن بعد، يعني كل الصور الرسائل والتطبيقات تمسح بكل امان. واخر حاجة، حتى لو الشريحة اتشالت منه دلوقتي في حالة لو الشخص اللي سرق التليفون شال الشريحة او حتى لو فصل الانترنت مش لازم تيأس، لان جوجل لسه قادرة تساعدك، وده بسبب ميزة تحديد من خلال GPS. حتى لو الموبايل مش متصل بالانترنت او الشريحة اتشالت، لما الشخص يحاول يشغله تاني او يعيد توصيله بالانترنت هيظهر لك على الخريطة المكان الاخير اللي كان فيه التليفون. واكيد لو التليفون اشتغل تاني وفتح الانترنت هتلاقي اشعار مباشر من على المتصفح او على جوجل ماب بموقع الجهاز في الوقت الحالي، ونصائح للوقاية والحماية المستقبلية. لكن خلينا اقول لك كمان بعض النصائح علشان تقدر تحمي تليفونك من سرقة في المستقبل. اول حاجة، حاول دايما تستخدم كلمة سر او بصمة او حتى خاصية تعرف على الوجه علشان تحمي جهازك من اي شخص تاني يحاول يدخل عليه. وتاني حاجة زي ما قلت لك قبل كده، اتأكد دايما ان الخدمة دي مفعلة من قبل علشان لما تحتاجها تلاقيها بجهازك بسهولة. وتالت حاجة، تفعيل التحقق بخطوتين على حساب جوجل، ده بيوفر طبقة أمان إضافية لحسابك خصوصا لو حد حاول يدخل عليه من جهاز تاني. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو موبايلك اتسرق أو ضاع منك حاول تستخدم Find My Device بأسرع مما يمكن تقدر ترجعه تاني لو اتبعت الخطوات اللي قلنا عليها. ولو استفدت من الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك وتشارك الفيديو مع أصحابك علشان الكل يستفيد. ولو عندك أي سؤال سيب لنا تعليق تحت الفيديو وإن شاء الله هرد عليك. شكرا على المتابعة وأشوفكم في الفيديو الجاي، ويلا سلام.